دركا انا على بالي بلي واش ان bon التخمام تاعي، je pense pas بلي سولكينغ يكون زعما il a fait ça exprès، parce que هو ماشي كاع من صالحو، ماشي كاع من صالحو، راك فاهم. وانا je pense un artiste il doit être dans un terrain neutre، راك فاهم. هو malgré tout راك تعرف حنا دوكا le problème اللي كاين بين l'Algérie وال Maroc، c'est dommage. هذه الحاجة راهي زعما انا دائما تزيد تقتلني اكثر واكثر، que زعما نشوفوا un Algérien ولا Marocain ولا Tunisien، حنا رانا كاع كيف كيف. راك شفت كيفاش وين نحكموا بين الامور اليوم entre guillemets. انا جاب لي ربي سولكينغ ما يكونش دارها بالعاني، parce que على بالك بلي هو déjà il est sur scène، راك فاهم كيفاش، deux drapeaux و un t-shirt لاصق فيه. انا جاب لي ربي ما يكونش دارها بالعاني. انا ماذا بيا ان شاء الله برك يا ربي حنا الواحد يكون دائما ندخلوا بفال تاع خير. نقولوا ان شاء الله بربي، ان شاء الله بربي هو il a demandé des excuses هكذا. نقول ان شاء الله بربي الجمهور تاعو اللي كاين في المغرب ان شاء الله بربي زعما يدير هذاك الشيء زعما يلوحو derrière، وخلينا نشوفوا l'avenir ان شاء الله. et puis واش تحب نقول لك، ربي يوحد القلوب وصافي، هذا ما كان. الله يحفظكم.